السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا انا غادي نحضر هنايا الكوماج والماسك الوجه. عندي هنايا معلقه ديال السنيده، غادي نزيد عليها زيت زيتون، هذا الكوماج. وهنايا عندي معلقه ديال الدقيق الابيض، ومعلقه ديال المايزينا، ومعلقه ديال الياغورت مسوس. وهنايا عندي ساشيه ديال الشاي الاخضر، وعندي معلقه ديال العسل الحر، وعندي الحامض، نص ديال الحامضه. غادي ندوز ندير الزيت هنايا في هذا الكوماج هذا، غادي نطبقو على وجهي هو الاول، من بعد غادي نغسل وجهي، وعاد غادي نزيد هذا الماسك الثاني، وهذا ديال الشاي غادي يكون هو الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا انا غادي نحضر هنايا الكوماج والماسك الوجه. عندي هنايا معلقه ديال السنيده، غادي نزيد عليها زيت زيتون، هذا الكوماج. وهنايا عندي معلقه ديال الدقيق الابيض، ومعلقه ديال المايزينا، ومعلقه ديال الياغورت مسوس. وهنايا عندي ساشيه ديال الشاي الاخضر، وعندي معلقه ديال العسل الحر، وعندي الحامض، نص ديال الحامضه. غادي ندوز ندير الزيت هنايا في هذا الكوماج هذا، غادي نطبقو على وجهي هو الاول، من بعد غادي نغسل وجهي، وعاد غادي نزيد هذا الماسك الثاني، وهذا ديال الشاي غادي يكون هو الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا انا غادي نحضر هنايا الكوماج والماسك الوجه. عندي هنايا معلقه ديال السنيده، غادي نزيد عليها زيت زيتون، هذا الكوماج. وهنايا عندي معلقه ديال الدقيق الابيض، ومعلقه ديال المايزينا، ومعلقه ديال الياغورت مسوس. وهنايا عندي ساشيه ديال الشاي الاخضر، وعندي معلقه ديال العسل الحر، وعندي الحامض، نص ديال الحامضه. غادي ندوز ندير الزيت هنايا في هذا الكوماج هذا، غادي نطبقو على وجهي هو الاول، من بعد غادي نغسل وجهي، وعاد غادي نزيد هذا الماسك الثاني، وهذا ديال الشاي غادي يكون هو الاخر.
صافي غسلت وجهي من الكوماج. دابا غادي ندير الماسك الثاني على وجهي. صافي هذا غادي نديرو كامل على وجهي، وغادي نتسنى عليه من 15 دقيقه حتى 20، وغادي نغسلو بالماء يكون شويه دافي، وغادي نرجع معكم. صافي كملت الماسك الثاني ديالي، حيدته غسلت وجهي. دابا غادي ندوز للماسك الثالث اللي هو الشاي الاخضر والحامض والعسل. غادا نخليوه قد ما قدرنا على وجهنا. غادي نكمل بحال هكا، نديرو على وجهي كامل، وحتى هو نخليه على وجهي قد ما قدرت، ومن بعد غادي نغسل وجهي. صافي دابا غادي نحيدو على وجهي هادشي هذا.
صافي انا هنايا كملت. غسلت وجهي. عندكم شي كريم معاودين كديروها في الليل ديروها. صافي انا كنكون ساليت الفيديو ديالي، كنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم والسلام عليكم. صافي غسلت وجهي من الكوماج. دابا غادي ندير الماسك الثاني على وجهي. صافي هذا غادي نديرو كامل على وجهي، وغادي نتسنى عليه من 15 دقيقه حتى ل 20، وغادي نغسلو بالماء يكون شويه دافي، وغادي نرجع معكم. صافي كملت الماسك الثاني ديالي، حيدته وغسلت وجهي. دابا غادي ندوز للماسك الثالث اللي هو الشاي الاخضر والحامض والعسل. هذا نخليوه قد ما قدرنا على وجهنا. غادي نكمل بحال هكا، نديرو على وجهي كامل، وحتى هو نخليه على وجهي قد ما قدرت، ومن بعد غادي نغسل وجهي. صافي دابا غادي نحيدو على وجهي هادشي هذا.
صافي انا هنايا كملت. غسلت وجهي. ولا عندكم شي كريم معاودين كديروها في الليل ديروها. صافي هنا انا كنكون ساليت الفيديو ديالي، كنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم والسلام عليكم. صافي غسلت وجهي من الكوماج، دابا غادي ندير الماسك الثاني على وجهي. صافي هذا غادي نديرو كامل على وجهي، وغادي نتسنى عليه من 15 دقيقه حتى ل 20، وغادي نغسلو بالماء يكون شويه دافي، وغادي نرجع معكم. صافي كملت الماسك الثاني ديالي، حيدته وغسلت وجهي. دابا غادي ندوز للماسك الثالث اللي هو الشاي الاخضر والحامض والعسل. غادا نخليوه قد ما قدرنا على وجهنا. غادي نكمل بحال هكا، نديرو على وجهي كامل، حتى هو نخليه على وجهي قد ما قدرت، ومن بعد غادي نغسل وجهي. صافي دابا غادي نحيدو على وجهي هادشي هذا.
صافي انا هنايا كملت. غسلت وجهي. وعندكم شي كريم معاودين كديروها في الليل ديروها. صافي انا كنكون ساليت الفيديو ديالي، كنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا انا غادي نحضر هنايا الكوماج والماسك الوجه. عندي هنايا معلقه ديال السنيده، غادي نزيد عليها زيت زيتون، هذا الكوماج. وهنايا عندي معلقه ديال الدقيق الابيض، ومعلقه ديال المايزينا، ومعلقه ديال الياغورت مسوس. وهنايا عندي ساشيه ديال الشاي الاخضر، وعندي معلقه ديال العسل الحر، وعندي الحامض، نص ديال الحامضه. غادي ندوز ندير الزيت هنايا في هذا الكوماج هذا، غادي نطبقو على وجهي هو الاول، من بعد غادي نغسل وجهي، وعاد غادي نزيد هذا الماسك الثاني، وهذا ديال الشاي غادي يكون هو الاخر. صافي غسلت وجهي من الكوماج، دابا غادي ندير الماسك الثاني على وجهي. صافي هذا غادي نديرو كامل على وجهي، وغادي نتسنى عليه من 15 دقيقه حتى 20، وغادي نغسلو بالماء يكون شويه دافي، وغادي نرجع معكم. صافي كملت الماسك الثاني ديالي، حيدته وغسلت وجهي. دابا غادي ندوز للماسك الثالث اللي هو الشاي الاخضر والحامض والعسل. هذا نخليوه قد ما قدرنا على وجهنا.
غادي نكمل بحال هكا، نديرو على وجهي كامل وحتى هو نخليه على وجهي قد ما قدرت، ومن بعد غادي نغسل وجهي. صافي دابا غادي نحيدو على وجهي هادشي هذا. صافي انا هنايا كملت. غسلت وجهي. وعندكم شي كريم معاودين كديروها في الليل ديروها. صافي هنا انا كنكون ساليت الفيديو ديالي، كنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم والسلام عليكم.